ببراءة الود المفتح على الجبين. البنت سأل الضابط الشرطة اللي واقف في الكمين: انت مين؟ علمونا في المدارس مصر ارض الطيبين، واللي يزرع غصن داخل ارضها نرويه حنين، واللي يقتل طفل من بحر البقر نسقيه امين. في الجوامع والكنايس علمونا الطاعة في كل كتاب ودين. مين ده اللي شايل مدفعه خلف القناة؟ عمال يعربد في البشر ويروح شمال ويروح يمين. مين اللي قال في يوم نسينا دمنا بالضفتين؟ نسينا قالت للقمر: مالك يا نور العين حزين؟ شايفة التملي يعني بتبكي وشقيانين. رد القمر: شفت الصهاينة احتلوا أرضك شمتانين. والشمس مالت فوق رمال المجروحين. حلفت يمين ما يناموا قبل ما ينتفض قلب الوطن فيهم وينبض بالحنين، ويجيبوا حق المظلومين. وفي ست ساعات اتنسف فين خط برلين في العميل؟ في طياراتهم دبابتهم سويناهم بالتراب. اهو ده رد الاسود، اهو ده افضل عقاب. يوم الرمال الظهر فينا كبرت، الله اكبر. يلا بينا للامام والملحمه كانت في يوم الاقتحام. اصحى يا صهيون اصحى كفايه فوق. جند مصر مفيش كلام. واسالوا على السفر يا دوري اللواء الاسرائيلي لما صاحوا بصوت دهوري: احنا عايزين السلام. رجعت الارض الحزينه وارتجوا لي في الجنينه مصر تشرين المجيد. هو ده لحن النشيد.